اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم نحكي عن الطبيعة، عن الزراعة. اليوم كل شيء فيها تمنى يعني تحب التعليقات عشان نجيب فيديوهات. أول عندنا إشي هم الأشجار، عندكم شجر الكرز، عندكم العنب، الغالي، عندكم الكرز، هون اللوز قصدي أنا آسف، يعني كمان التفاح. أول شي نجربها نطلع الحبة هذا التفاح الكرز خلص وصله كنا كله نسوي ديك شباب. هاي خلصنا راح اعمل لكم مونتاج واحط لكم اغاني اذا بدكم، بس لكم كل شيء بدكم اياه. طلعوا احنا هاي الشجرة قطعناها طلعتها على التعلم كل كان يلبس منها، وهاي الحبة الأخيرة هاي الحبة الأخيرة ما ترش أول شيء فيها إحنا مو رشينا، فأول شيء تكشف منها تنزل عشان تتأكد إذا في دود ولا لا. والله هي أصلا بشر يعني المعجون يعني لا شوف جاي الزيتون يعني ما بيعرف بس كان في ترسسون صغار والعصافير ترسسون صغار بس ما نعرفش وين راحوا. قعدنا نحكي هدول يمكن كبروا طاروا زي هيك اشي. هسه بوريكم الشجرة بس فقد ارجع لكم. لا بس عم هاكل اعطي ايدي انا قدام الكاميرا شكلهم اخذوا العرش، شكلهم ولاد عمي حدا منهم، ولاد خالتي، ولاد عمتي، شكلهم اخذوا منهم، شكلهم اخذوه، ما احنا كنا نعزم منه فاخذوه شكلهم سرقوه. يعني ما بعرف انا احيانا باجي هون بظني قلت اتدرب اجيب لي خشبة على الخشب اتدرب حديد، اجيب لي الحديد اقعد اخبط فيه اكسر، يعني عادي اتدرب لي بس بسيوفي، يعني زي كني بنادي السيوف. شايفين هذا القرش كنت زمان كان معبى الدنيا، سويت لي واحد اكبر منه ب100 مرة، بس لو سويتوا واحد انتو كبير كثير حطوا عليه تراب عشان يمسك ولما تيجي اي ضربة هاي يعني يشد. هاي كان بدي اسويه عشان لما يجي يعني اخوي يجيب ونقعد نلعب مع بعضنا تراب زي هيك. بس ايش اسوي انا على الفاضي. بس لا والله انه هذا المكان طبيعة كثير. احيانا انا بكون تحت الاشجار نحر بس اليوم نلاقيه رايح زي هيك. عينكم قد ما بدكم ما بدكوش، بعرف انه صورتي مو واضحة كثير بس انا اسف بس الشمس بس بروح القضي كويس شي
والله نقزتني هي بالسميتة، لقيتها قاعدة تعمي فيها، طلع رجليها مقطوعات، طلعوا رجليها مقطوعات وراسها يا حرام، طلعوا عينيها صار أسود، طلعوا يا حرام. بعرفش أنا إذا ذكر ولا أنثى، بس والله يميت حطيت لها سنيورة مي تطعميها دايما، كانت مريضة صوتها مبحوح، يعني صوتها قاعد بيروح. رحت عند أبوي بعدين رجعت، الله يميت يا ضيي شو حزنت عليها. عاد حرام انتو لو شفتوا هي بس متحبلاش كش، بس بسرعة عشان قاعدين ربوها عادي، ما راح تسوي لكم شي. بس هدول من الله. بس نحكي عن الزرع عشان اصلا خلص الزرع، احنا شلنا الزرع كامل، يمكن راح انهي المقطع. ايش يلا انقع بستنى لعبين ما التفاح يطلع عشان ناكل التفاح. كنا زمان نيجي ناكله وهو صغير، بس يعني هالقد حبته، هالقد هادي هالقد، يعني هالقد حبته، بس هادي هالقد. فهمتوني؟ لو قلنا لنا كمان حبة كرز، والله إن الكرز زاكي خاصة لما يكون كبير. هيدا ورع حبة. ناس بتنقري كثير. والله اليوم كمان قطمنا كل الكبار، ما خليناش ولا حبة صغير، قطمنا كل الكبار. صغار هاي في واحدة بس طويلة، يعني أنا بس بقدر أوصل لها يمكن. أيوة طلعوها هدول زي هيك، هدول زي هيك مفتحين، يعني مفتحين، هدول بكون فيهم أحيانا دود، فكبوهم طلعوا له كان في جوات هيك شي أسود شوي، كبوه. هاي فيها هي أسود شوي كمان، كب. هدول اللي مفتحين احذروا منهم، كان فيهم دود. أنا أي إشي فيه دود بكبه، يعني طلع زي هيك لو بدي أكله وهو مو لا مفتوح ولا شي، زي مع أوريك هاي كنت أحكي لكم عنها، عن اللوز، عن الكرز قصدي اللوز ما بني، يعني زي هيك هيك طلعوا. بشملي منها خشمة صغيرة بتأكد، بشملي منها خشمة صغيرة بتأكد إذا في دود ولا لا. هسه هاي ما فيها دود يعني خلاص كملي، بس احذروا، حذركم. شفتوا رميت عشان من تحت في شوف هدول الصغار، هدول الصغار بسويش اشي، بس انا بحبش لما يكون في اشي صغير. انهي الفيديو، والله جعبالي اكمل بالفيديو دقيقة بس. يلا بحكي لكم، شايفين هذه الخشبة الطويلة اسبورك اياها، هذه الخشبة كنت العب فيها زي كأنها سنايبر، امسكها واقعد اعمل حالي قاعد بطلق سنايبر. هاي الخشبة الطويلة لونها ابيض، كنت اظل العب فيها زي سنايبر، اخبط اسوي كل شي بدي اياه عادي، وزي كنا سنايبر حقيقي. انا اسف حطيت ايدي هنا، حطيت، بس والله طبيعة حلوة. طلع في هناك شجر توت بس لساته ما طلعش، هنا كمان في شجر توت اكثر اشي هنا عند جيراننا التوت، هنا ما في عندنا توت. والله لو عندنا توت لكم حتى سمرقته كله توت بري على الاقل، والله لو توت بري لكوني مقطم لكل الشجرات اللي بالعالم، لانه والله بموت على التوت البري. التوت البري يمكن ألذ فاكهة عندي هي والفراولة، الفراولة والبطيخ كمان، التوت البري يعني كثير منه كثير. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، بتمنى انكم تضغطوا لايك وسبسكرايب وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شي جديد، ويلا سلام.